بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشوفوا اليوم إن شاء الله الدرس تاع لي تيسي سونغان، الدرس الثاني في الهيستولوجي. بعد ما شفنا ليبيثيليوم، شفنا فيه ليبيثيليوم غلونديلير وشفنا فيه ليبيثيليوم كيفاش دو ريفيتمون. دو ريفيتمون. طيب دوكا نشوفوا لي تيسي سونغان. Composition et fonction du sang, caractéristiques générales. La belle que je nous le sens. Voilà. Donc la composition تاعو مما يتشكل والوظائف تاعو. قال لك نعطيك دي caractéristiques générales، خصائص عامة. du composant معناتها مما يتشكل ولا مما يتركب. c'est le seul tissu ليكيد سيركيلون. قالك هي النسيج الوحيد اللي يكون كيفاش ليكيد سائل. سيركيلون معناتها يدور ولا يمشي دون لي فيسو. يتكون 90% من الماء، 90% دو. ايبي اي اوموجين. شنو معناتها ايبي؟ معناتها ثخين، شغل ثخين. اوموجين معناتها متشابه، ماشي تصيب جزء يختلف على جزء. كي تشوف شغل حاجة واحدة. contient des éléments solides et un composant liquide. فيه واحد لي زيليمون، واحد العناصر solide واحد العناصر واحد أخرى liquide. c'est un tissu conjonctif spécialisé. الآخر هذا التيسي سونغان هو تيسي كونجونكتيف سبيسياليزي متخصصة provenant du ميزونشيم. نحكيت لك عن الميزونشيم من قبل، قلت لك ودي في التشكل الجنيني كاين صوالح كل واحد وين يخرج هذا يخرج. كاين واحد هذا من الميزونشيم، هذا يجي من الميزونشيم. présence de protéines fibreuses dissoutes apparaissent sous forme de filaments fibrines. coagulation. قال لك لهنا مع تواجد بريزونس دي بروتين فيبروز، تواجد بروتينات منحلة على شكل دي فيلامون، شغل أشرطة دو فيبرين. هذا فيبرين يدخل في لا كواغيلاسيون. فمثلا كي إنسان ولا ينجرح مباشرة يجو عناصر كيما الفيبرين وكاع يتلمو هنا ولي بلاكات وكامل يديرو خثرة دموية، ومن بعد كيولي فيبرينوجين، ومن بعد فيبرينوجين يعاود يديغرادا يعاود يتكسر يعطيلك فيبرين. هذه دوك نشوفوها ماشي الاخر تاع درس اليوم. هنايا مكونات الدم. قلنا الدم يتكون من عنصرين مهمين. العنصر الاول هو إليمون سوليد ولا لي سيليل، وكاين بلازما. البلازما هذه الجزء الاكبر. شوف لهنا الصورة حية، شوف لتحت يهبطوا لي جلوبيل روج، ومن بعد اللي فوقهم كاين لي جلوبيل بلون يجو شويه اللون تاعهم شويه فاتح. جلوبيل روج هي اللي تعطي اللون الاحمر للدم، هي الهيموغلوبين. ومن بعد كاين البلازما من الفوق. البلازما هي عباره عن سائل. هذه ابخي سونتريفيغاسيون دو سون، معناتها جهاز الطرد المركزي. لك شوف يعطيك هادو هما لي زيليمون تاع الدم، جلوبيل بلون جلوبيل روج، وكاين لي بلاكيت ماشي يبانو لهنايا. كاركتيرستيك فيزيك اي فوليوم. سي ان ليكيد، نحكو على الصون دايما. سي ان ليكيد دونس يتحرك. لا دونس معناتها شغل غامق ولا فيسكو شغل لزج، مايع ولا لزج ولا كيما هكا. اي اوباك ثخين اوباك. لا دونسيتي تاعو الثقل تاعو سيبيريور كبيرة على لا دونسيتي تاع لوس. ما كديرو مع الماء هو يهبط. اي 5 فوا بلو فيسكو ا كوز دي زيليمون فيغيري. فيسكو معناتها موش مايه كيما الماء، شغل كي توشيه يجيك شغل ثخين شويه فيسكو. فهمت الاخر؟ Le sang constitue environ 8%. Les éléments
اكوز دي زيليمون لي زيليمون فيغوري هما الجلوبيل روج والجلوبيل بلون لا هما لي زيليمون فيغوري دو سون لي بلاكيت. لو سون كونستيتي انفيرون يشكل 8% دو لا ماس كوربوريل شي لادولت سان، جسم عند الانسان البالغ السليم، هذا السان تقصد سليم 8% يسمى فوليم كبير شويه. فوليم موان دو شحال يحمل جسم الانسان من لتر؟ يحمل من 5 حتى 6 لتر شي لوم، اي دو 4 ا 5 لتر شي لافام. عند الراجل اكثر من المراه شويه بواحد الليتر. الكو تاعو صالي اي ميتاليك، مالح ميتاليك معدني ولا مش عارف عضوي. بي اش تاعو اونتر 7.35 اي 7.45 ليجيرمون الكالين، موش مايل للحموضه، مايل قاعدي شويه قاعدي. بصح اي تغير في البي اش من هذا الفالور يعتبر خطر. لبغا 7.34 ماشي مليحه، ولا 7.46 ماشي مليحه. مادام قالك منا لمنا يسمى حاجه فيكس، ما كاش تغير فيها، فهمت؟ البي اش تاعو هذه جلوبيل روج قلنا ما فيهاش نوايو هكا تجي مقعره، هذه جلوبيل بلون، هذه نورمالمون بلاكيت. هذو هما لي زيليمون فيغوري دو سون لي قلت عليهم. فونكسيون تاعو عنده فونكسيون دو ترونسبور. اول حاجه ترونسبور، ينقل ماذا ينقل لي زورمون فيغ لوغ اورغان سيبل، هرمونات يديهم لي زورغان تاعهم. لي زورغان سيبل هما العناصر المستقبله، سيبل هي المستقبله معناتها هرمون كل واحد والمستقبلات تاعو. ينقل ثاني لي ديشي تاع الميتابوليزم تاع عمليات الاي سيلولار فير لي سيت ديليميناسيون. لي سيت ديليميناسيون باغ اكزومبل في البومون وين نديجاجو سي او، وين نقيسو سي او 2، ولا في ليران وين نديجاجو لي ديشي ازوتي، العناصر تاع الازوت كيما البوله كيما اليوري وكاع تديها ليران. ماشي نورمال تسيب ديشي، ماشي يدي لي زيليمون ازوتي تسيبهم في البومون، لا يدي سي او 2 يخرجو، باسكو سي او 2 نخرجوه عن طريق التنفس، فهمت؟ لي ديشي كل بلاصه يديها لبلاصتها. ابور دو لوكسيجين et de nutriments provenant des poumons et du système digestif. هذه باينه كما اللي كنتو تقراوها، هذه الفقره سهله كما كنتو تقراو فوائد الدم في جسم الانسان. ينقل الهرمونات، يصفي الدم من لي ديشي، سواء لي ديشي ازوتي ولا لي ديشي تاع لي بومون. وثاني كينا ينقل الاكسجين والاغذيه الى الاعضاء، يجيب الاكسجين من الرئتين ويجيب لي نتريمون منين؟ المغذيات من الجهاز الهضمي، هو اللي ينقلهم. الدور الثاني ريغيلاسيون، اللي ريغيل شي ريغلي لا طومبيراتور كوربوريل، حرارة الجسم. كيفاش؟ ابسوربسيون دو لا شارور اي سا ريبارتيسيون، هو يساهم في امتصاص الحرارة والتوزيع تاعها في الجسم الدم، فهمت؟ بي اش نورمال دون لو تيسي، ثاني كينا هو يريغليه يخلي البي اش نورمال. لي بروتيين سانغين et d'autres solides servent de tampon et protègent les brusques variations du pH. هذا الدم كي ينقل لي بروتيين، هما هاد لي بروتيين طومبون كشغل معدل بين الحموضه وبين الاخر، هما اللي يخلوا البي اش تاع جسم الانسان يخلوه ثابت، ويحميها من اي تغير بريسك معناتها مفاجئ تاع البي اش. قلت لك دائما لازم يكون حاجه تريقلي في جسم الانسان والدم من بينهم. تونور اون نو سيلولار، ثاني كينا يحمل شغل القيمه تاع الماء للخلايا، يحمل الماء شغل الخليه تحتاج ماء، وإلا كان فيها الدم وكاع هو يجيب لها بعمليه الترشيح هذيك ولا مش هكا كنتو تسموها في الترمينال. يريغلي هادو صوالح. Le milieu intérieur regroupe les différents liquides de l'organisme. هذه راك صاري ديكالاج لهنا شي هذه. La teneur en eau، لا ماسكوش بولال 60% واقيلا هنايا قالك لا teneur en eau
la masse corporelle 40 litres d'eau, à 2 tiers l'eau intracellulaire, 1 tiers l'eau extracellulaire. Compartiment extracellulaire, échange entre la cellule et le milieu extérieur. هنا نورمالمون شارح لك هذه، قالك لا ماس في جسم الإنسان هذا لو كوربورال توتال. الماء شحال يمثل من جسم الإنسان؟ يمثل 60%. الماء يمثل 60% من جسم الإنسان، أو كوربورال توتال قالك 60%، سوا 42 لتر اللي كاينين في الخلايا، وبالإضافة على تاع الدم وكاع. الدم قلنا غير 8%، دوكا كاع كاينة 42 لتر. في الميليو في لي ليكيد انتراسيلولير، في داخل لي سيلول يحملو 40%، هي القيمة الكبيرة. وفي لي ليكيد اكستراسيلولير ينقسمو لزوج، بقاتلو 20%. 15% يحكمها الليكيد انترستيسيال، يعني ما هو في الخلايا، ما هو داخل الأوعية الدموية، بيناتهم السائل البيني. و5% تقعد لك بلاسما، وتقعد لك 40% لا ماساش. لا ماساش قصد بها اللي ما فيهاش الماء، كيما العظم وكاع، كي تنحي منه الماء، نحو الماء يبقاو اعضاء، يبقاو الجلد تنحي منه الماء كلش، تبقى لك 40%. ايه اللي ميسكل فيهم الماء، كي تنحي منهم الماء ديك شويه اللي بقات كاع اش تمثل هما الماء با كاين بارتو. جسم الانسان راكم مخدوم ب 60% ماء. صح. عنده الرول تروازيام بريفونسيون، الحمايه ولا الوقايه من لي زيموراجي. لي زيموراجي شهما؟ هيموراجي معناتها سيلان الدم بليسير دو فيسو، لي بلاكيت et les protéines forment un caillot et arrêtent l'écoulement du sang. هنا قالك en cas d'hémorragie، en cas مثلا فيسو سونغان، عرق تاع دم ولا نجرح، دونك الدم هو اللي اسيرينا باللي بلاكيت تاوعو لي بروتيين تاوعو ياسيرينا لو كايو هي الخثرة، هي الخثرة هذيك يحبس لنا ليكولمون دو سون، يحبس لنا سيلان الدم. هذا الدور واحد اخر. وعنده الدور تاع ديفونس ايمينيتير كونتر لي ميكرو اورغانيزم. الميكرو اورغانيزم معناتها العضويات المجهريه ولا كيسمى الميكروبات، لي بكتيريا، فاهم؟ عنده ديفونس ايمينيتير باسكو يحمل الاجسام المضاده وصوالح هذوك. نبداو بالبلاسما. فوليم بلاسماتيك، قلت لك البلاسما هي اللي ترفد الجزء الاكبر من الدم. قلنا الدم متشكل من البلاسما لي زيليمون فيغيري، غلوبيل بلون، لي غلوبيل روج، لي بلاكيت. لو بلاسما تشكل 55% دو فوليم سونغان توتال. تفكر هذيك التصويره اللي كنا نشوف فيها الساعه داك تاع التيو، هذيك البلاسما اللي جايه من الفوق كامل، هي تشكلنا 55% من الفوليم تاع السون هذا، مفهوم؟ الكولور تاعها جونغاتر ليجيرمون فيسكو، ماهيش فيسكو سوا كيما الدم، باسكو قلنا الدم لا فيسكوزيتي تاوعو تعطيها له لي زيليمون فيغيري، هي اللي تمدلو لا فيسكوزيتي. ساعه شفناها ملي سقسيني قلت لي شنو لي زيليمون فيغيري، صح؟ كومبوزيسيون، لا كومبوزيسيون تاع بلاسما هي ماهيش من لي زيليمون فيغيري، هذه بلاسما. ايه لا هي ليجيرمون في فيسكو، ماهيش قال لك تقريبا مايله للماء، فيها شويه الاخرى هذيك تاعها الخاصيه تاعها كيما الزيت، الخاصيه تاعها ثاني كاين اللازج ولا فيسكو، حاجه كيما هاك لازج ولا ساخن ولا. كومبوزيسيون يتشكل 90% ماء وفيه لي بروتيين 8%. الماء مليون دو ديسوليسيون et de suspension pour les solutés de sang absorbe la chaleur. هذا الماء يريقلنا absorbe la chaleur، وهو الميليو اللي تسبح فيه. شغل احنا في المحلول كاين كيف كنتو تسمو واحد كنضيفو ليه كش حاجه، كنا نقولوا واحد سوليتي، واحد لو سولفون، واحد المحلول وقيل، واحد المذيب والمذاب، عفسه كيما هاك. هذيك شغل اللي نذيبو فيه المليون دو ديسوليسيون اي دو سسبونسيون، هو اللي يرفد لي زيليمون
تاع لو سون بوغ لي سوليتيد دو سون هو اللي يرفدهم. فيها لي بروتين ثان 8% دو بوا كونتريبي تشارك توت à la pression osmotique. pression osmotique هو الضغط تاع الضغط تاع البروتينات يسموه بريسيون اوسموتيك. دوك انت لا البريسيون هذاك اونكوتيك تاع البروتينات. قلنا يشاركوا على بريسيون اوسموتيك، ظاهرة التناضح ولا الأسموزية كيما كنتو تسموه قال الحلول ولا الأسموز. et au maintien de l'équilibre hydrique، المحافظة على l'équilibre hydrique du sang et du tissu. ثاني حافظ لنا assure des fonctions de transport، وعنده un rôle enzymatique كيما الألبومين. الألبومين هو البروتين متواجد في الدم، متواجد في البلازما، كيما الجلوبولين كيف الزيمينوجلوبولين هما العناصر عناصر الدفاع، مضادات أجسام مضادة. وعندك فيبرينوجين ثاني كينا بروتين يشارك في عملية تخثر عملية الكواغيلاسيون، هادو جايين في البلازما. عندها لي زيليمون نيتريتيف نصيبوهم فما، نصيبو لي ديشي دو ميتابوليزم كيما كرياتينين، كيما ليري، كيما لاسيد إيريك هذه البولة. نصيبو لي غاز ريسبيراتوار كيما الأكسجين و CO2. نصيبو لي هرمونات، نصيبو لي زيليكتريت كيما الزنك والكويفر، النحاس، لو فير، الحديد. وكاين ثاني كينا لي زورمون و لي زيليكتروليت و لي زيليمون مينيرو، عناصر مينيرو المعدنية نورمالمون. لي كاتيون شتا هما الشوارد الموجبة، لي زانيون السالبة. الموجبة شوارد كيما الصوديوم، بوتاسيوم، كلور، المغنيسيوم. كلور نورمالمون تدخل مع لي زانيون، شراهم دايرينو هنا وهنا، فهمت على دارو هنا وهنا. نورمالمون انيون كلور سي ال موا. هاد لي موليكيل قالك إليزيون، هاد العناصر وهاد الشوارد فاغي يتبدلوا دون ديفير كونديسيون فيزيولوجيك و باثولوجيك. دونك كي تكون في الحالة العادية فيزيولوجيك يكون عندك عدد معين، كي تكون في حالة مرضية يكون عندك عدد معين، قادر يزيد الأكسجين، قادر ينقص، قادر يزيد CO2، قادر ينقص، راك فاهم. وهذو ثاني كيف الزنك ولا كاين امراض اللي فيهم ارتفاع نسبة النحاس في الدم مثلا، ولا الفار، نقص الفار يعطيك انيمي بار كارونس اون فاكتور مارسيال اللي هو الفار، يعطيك انيمي فيريبريف، يسموها الانيمي فيريبريف. دوك بعد ما كملنا مع البلازما نشوفو لي زيليمون فيغيري، لي زيريتروسيت، لي لوكوسيت اي لي بلاكيت. لي زيريتروسيت قصدو بها الجلوبيل روج نفسها، لي لوكوسيت قصدو بها لي جلوبيل بلون نفسها، لي بلاكيت ولا يسموهم لي ترومبوسيت. ثاني كون باغي يكملها لك ديك يقولك لي ترومبوسيت هما لي بلاكيت، فهمت؟ عندهم تسميات واحد اخرين. لي زيريتروسيت نو سون با دي فيريتابل سيليل. علاه لي زيريتروسيت تا قلت لك جلوبيل روج ما فيهمش نوايو. يعطيك الصحة. با دو نوايو اي ابوبخي با دورغانيت، تقريبا ما فيهاش عضيات ولا كيسموه دوك، هادو كيما لاباراي دو غولجي وكلا لي بوزومات ما فيهاش بزاف. ميتوكوندري. لي بلاكيت سون دي فراغمون دو سيليل، فراغمون شغل شظايا، تقدر تقول شظايا تاع سيليل ولا بقايا ولا عفسه كيما هاك. لي لوكوسيت sont des cellules complètes. Les globules blancs sont des cellules complètes. La plupart des éléments figurés ne survivent dans la circulation sanguine que durant quelques mois ou quelques jours. Parce que على بالك بلي les globules rouges يموتوا 120 يوم يموتوا. Les plaquettes ثاني عندهم ديري ويموتوا. Les globules blancs كيف. هنا هذه المعنى تاعها قال لك la plupart تاع les éléments هذو ما يعيشوش
que durant je pense قال quelques jours باسكو ماهيش كاملة الجملة راك تشوف PDF راهو. La plupart des cellules sanguines ne se divisent pas. ما تنقسمش. Renouvellement constant par la division continue des cellules souches dans la moelle osseuse. donc كي ما تنقسمش انت تقول لي بلي ودي كيموتوا قلت لي عندها بيريود صغيره وتموت دونك كيف دير التجديد تاعها؟ التجديد تاعها يكون باستمرار لي سيلول سوش اللي قلت لك هي السيلول البدائيه تاع الاخر دو لا مال اوسوز. المال اوسوز هو النخاع العظمي اللي يشكل لنا العناصر الدمويه. النخاع العظم اللي جاي في العظم هو اللي يرينوفلي هاد لي سيلول، هو اللي ترى ديفيزيون فيه، هو المصنع باختصار، هو المصنع تاع لي زيليمون فيغوري دو سون. واي خلل فيه معناتها رايح الانسان يتعرض لنقص حاد في هاد الثلاث عناصر، لي بلاكيت، لي غلوبيل بلون، لي غلوبيل روج ولا لي هيموغلوبين. لي زيروتروسيت ولا لي غلوبيل روج سون بلو نومبرو كو لي زوتر زيليمون. عندنا حوالي 5 ملايين كرية حمراء في الدم، هما اللي بزاف. لي غلوبيل روج ولا ايريتروسيت ولا يسموهم ثاني لي ايماسي، هادو 3 تسميات تاعها لازم تكون تعرفهم. ستركتير تاعها التركيب تاعها سو سون دي بوتيت سيليل بي كونكاف. اش قلت لك؟ كونكاف مقعره، بي كونكاف معناتها عندها وجهين. ريزو دو بروتين فيبروز. الشكل تاعها هذا شكون يعطيه لها؟ واحد لي بروتين فيبروز يسموه سبكترين انترن دو سا ممبران بلاسميك. نصيبوه في لا ممبران بلاسميك، هو اللي يعطي لها هذا الشكل. بلاستيك ماليابل سونوايو. ماليابل هذه ولا من يعرفش معناتها بلاستيك باينه، شغل مش الاستيك، بلاستيك مش تمددش وتطوقع بصح بلاستيك ثاني عندها هاد فليكسيبيليتي. هاهي الكونتوني تاعها متشكله من ليموغلوبين يشكل 97% منها. فيها السكر وفيها فيها الماء وفيها بوتاسيوم. كابليس هو البوتاسيوم. لا ممبران بلاسميك تاعها فيه لي زونتيجين دي جروب سونغان. دونك الا كان عندك البي بوزيتيف معناتها فيها لونتيجين بي وانتيكور انتي ا مضاد للشده. وعندها فليكسيبيليتي هذه المرونه تاعها تخليها تدخل بين الخلايا. باش تدخل تجيب الدم وكاع لازم تدور هاك وهاك، شغل الا كان عندها ممبران صغير تقدر تدخل، فاهم؟ دونك الا تغير الشكل تاعها ولا تغير الحجم تاعها ولا راح تولي غير فعاله، ما توليش تقد تدي الدوره تاعها كما يلزم الحال. صار لها انت كيما واحد جوار ما يكونش يوزن قنبار ونص باش يخدم خدمته، فهمت؟ لازم يكون مرن، يكون يدخل هكا من لي جوار هكا غلوبيل روج غير تخسر الشكل تاعها تروح. عندها دي زونزيم. لي زيروتروسيت سونت لي برينسيبو فاكتور دو لا فيسكوزيتي دو سون. ساعه قلنا لا فيسكوزيتي جايه من لي زيليمون فيغوري دو سون. انا قلت لك سوا لي غلوبيل روج سوا لي غلوبيل بلون سوا لي بلاكيت. هنا قال لك لي غلوبيل روج هما لي برينسيبو فاكتور، هما العامل الاهم في لا فيسكوزيتي تاع لو سون، فهمتها؟ 1000 fois plus élevé que les leucocytes. يسمى إلا عندنا 5 ملايين غلوبيل روج، أي أكبر 1000 مرة من الغلوبيل بلون، الكريات البيضاء. طو ديريتروسيت إلفي. عدد كريات الدموية الحمراء أكثر من اللازم، يسموها بوليغلوبيلي، أي مدرقة مو بوليغلوبيلي كيكون بزاف. كيكون قليل فابل يسمو تعطي لك انيمي، فهمت؟ اكثر بزاف مثلا تصيب 6 ملايين ولا 7 ملايين ثاني مرض يسموها بوليغلوبيلي. بالك كونسير ولا شي حاجه او يتكاثر بزاف. وإلا كانت قل تعطيك انيمي في الحقيقه ليموغلوبين قليل ماشي غلوبيل روج، ليموغلوبين بصح اكثر. قال لك هو 98% التشكيل تاعها 97% هيموغلوبين. كيكون قل من العدد هذاك تعطيك انيمي. نورمالمون انيمية.
هي في الحق ماشي لانيمي ما نشوفوش لو نومبر تاع غلوبيل روج، ما نقولوش 3 ملايين غلوبيل روج معناتها انيمي، نقولوا اقل من 12 غرام بار ديسيليتر تاع ليموغلوبين هي انيمي، ولا اقل من 10 ولا فهمت. لانيمي معناتها الطو تاع ليموغلوبين باش ما نغلطكمش، باسكو راهي ممحيه لهنا. لا مومبران بلاسميك تاعها راك تعرف شنو لا مومبران بلاسميك، ستركتير ايدونتيك ا سيل دي سيتو مومبران، كيما لي مومبران تاع عادي بيكوش ليبيديك نورمالمون هذه هي كيما اللي قرينا في السيتولوجي. لي فونكسيون تاع لي زيريتروسيت، فونكسيون دي زيريتروسيت عندنا ترونسبور دو لوكسيجين اي دو سي او 2. شكون اللي يدير لهم ترونسبور؟ ليموغلوبين. فيا ليموغلوبين ديجا هو قالك فيا عن طريق ليموغلوبين، اوكسي ايموغلوبين ولا كربوكسي ايموغلوبين. اوكسي معناتها اوكسيجين، كربوكسي معناتها سي او 2. عندها البيولوجي، كي البيولوجي شي يقصد بها، كي تروح تشوف واش كاين كي دير تعرف افاناس كي دير تحليل تاع الدم، تحليل تاع الدم هذه هي لا بيولوجي، تحليل البيولوجي تاع الدم. تصيب الجلوبيل روج ها قال لك من 4.5 ل 5.5 مليون بار مليمتر كيوب. في المليمتر كيوب ماشي انا ساعه قلت لك عندنا 5 ملايين كريه دمويه حمراء معناتها بالجسم كاع، بار مليمتر كيوب. وهنايا عندك ايموغلوبين عندك 12 حتى ل 17 غرام بار لتر. انا قلت لك الساعه بار ديسيليتر، هي بار لتر ولا بار ديسيليتر، هذه غرام بار ديسيليتر، 12 حتى ل 17 غرام بار ديسيليتر ماشي بار لتر. ويتغير على حساب الجسم، يسمى عند البيبي ماشي كيما عند الانسان البالغ، وعند المرأة ماشي كيما عند الراجل. وهي رايحة لي زيماتوكريت 37 à 48 chez la femme et 40 à 52 chez les hommes. l'hématocrite هي لي سيليل جان. l'hématocrite هذه واش معناتها؟ معناتها باغ اكزومبل ندو كمية تاع الدم، ندو كمية تاع دم نحطوها في وعاء، نحطوها في انبوب. l'hématocrite هي لو طو، النسبة تاع لي زيليمون فيغيري تاع هذوك ثلاثة على النسبة تاع الصون كاع هذاك اللي ديناه، شغل في صغيرة على في كبيرة، النسبة تاعو تكون اللتر على اللتر ولا بورسونتاج، فهمتني؟ النسبة لي زيليمون فيغيري معناتها لو طو تاع لي بلاكات مع لي غلوبيل روج مع لي غلوبيل بلون على لو سون توتال، على النسبة تاعو كاع كاينة. هادو هما ليماتوكريت يكونوا من الفالور تاعو نورمال. لي فالور ما نتوما ما يطيحولكمش باسكو ماشي ماكمش مازال ما لحقتوش لا كلينيك، بصح معليش شوفوا عليهم اذا قدرتوا. ليموغلوبين اي فورمي دو 4 غروبمون بروستيتيك راك تعرفهم، دان بيغمون روج ابولي ام يدين بروتيين ابولي غلوبيلين. ايمو هي جايه من اللام، وغلوبين هو بروتيين، فهمتها؟ لا غلوبين هاد البروتيين اي كومبوزي دو 4 chaînes polypeptidiques 2 alpha et 2 bêta. تعرفهم نورمالمون. chaque M est en forme d'anneau porte en son centre un atome de fer. هذه لازم تعرفها مليح باسكو كي يكون عندك نقص تاع الفير تاع الحديد ما يتشكلكش هذا لام وما يتشكلكش ليموغلوبين، يكون عندك انيمي. سي بور سا نقولو انيمي جايه من نقص الحديد، انيمي فيريبريل. كاين انيمي الاخر تاعها نقص الحديد، فهمتها؟ chaque atome de fer se combine avec une molécule d'oxygène. chaque atome de fer اي كل ذره تحملنا اكسجين، تسمى كي كاين 4 ذرات une molécule d'hémoglobine peut transporter 4 molécules d'oxygène، تقدر تنقل 4 oxygène. un érythrocyte contient quelques 250 millions de هنا مش كاملة malheureusement. érythrocyte هما لي سيليل جان، لي سيليل جان في الدم، عفوا الكريات الدموية الحمراء هذو لي زيريثروسيت contient quelques 250 millions de. هنا والله ماني عارف ترى كاتب لكم، اسمع ما نقدرش نخرب فيها بعد كي تشوفوها سهلة.
المهم كلشي راه مفهوم. هنا ها هو الشكل تاعها، ها هما 4 وحدات اللي كان يحكي لك عليهم، 1 2 3 4. هاد بالاحمر هذا وقيلا لو فير، الله اعلم. لو فير رسمه بالاحمر هذا ان فير. شان دو غلوبين بي، ولا مسمينها الفا وبيتا، اسمها 4. يرفدوا لنا 4 اكسجين فيهم 4 هذا الشكل تاعها. إريتروبويز، شو معناتها إريتروبويز؟ هي تشكيل الكريات الدموية الحمراء، بروديكسيون دي غلوبيول روج، هذا هو الإريتروبويز. لوكاليزاسيون وين يصرى ولا وقتاش؟ بوندون لا في فوتال، فوتال مرحلة جنينية. تتشكل الكريات الدموية الحمراء في التيميش وفي لارات. لارات شاهية طحال نورمالمون، طحال ولو فوا. كامل. هادو ثلاث مقر تشكيل الكريات الدموية الحمراء في لافي فوتال. بصح ابري لا نيسونس التشكيل تاعها يكون في لاموال اوسوز اللي قلت لك عليه الساعة، دي زوبلا، راك تعرف لي زوبلا. ولا مال اوسوس اللي ما يعرفهمش يا جماعه، انا شفناهم في الاناتومي. ولا مال اوسوس دي زيبيفيز دي زو لونغ، ثان كيف هذا شفناه. او لي زو لونغ رانا شفناهم، ولي زيبيفيز رانا نعرفوهم ثاني. كاع التشكيل تاعهم يكون فما ابري لا نيسونس. نزيدو لا مول اوسوز برودوي شاك جور، كل يوم انفيرون 28 غرام دو سون nouveau contenant quelques 200 milliards d'érythrocytes، 200 مليار تاع الكريات الدموية الحمراء. les différentes étapes de l'érythropoïèse. كومون سما كيفاش تسرى هذا الإريتروبويز، عملية تشكيل الكريات الدموية الحمراء. قالك انسي لي سوش دو لا موال اوسوز بلوريبوتونت. سي لي سوش راك تعرف اش هي؟ بلوريبوتونت معناتها وحدها تقدر تخلق لنا كلش، سما ما تحتاج حتى خلية معاها. هذه شو معناتها بلوريبوتونت؟ هذه من بعد تقراها في لومبريولوجي. شفا عليها مليح هذه الكلمة، وشفاو عليها مليح. اون سيلول بلوريبوتونت معناتها وحدها تقدر تخلق لنا الاخرين كاع بدون اعتماد على خلية اخرى. ايماتوسيتوبلاست ديفيرونسياسيون اون 5 تيب سيلولار. تعطينا ايماتوسيتوبلاست اللي يسموها ايماتوسيتوبلاست كي تكون جديدة صغيرة كاع. تعطينا 5 انواع تاع واش؟ تاع لي سيلول. قالك غاس او فاكتور دو كرواسونس، عوامل تاع لي فاكتور دو كرواسونس، عوامل تاع النمو. كي ستيميل التي ستيميل، شنو معناتها ستيميل شغل كيفاش نقولوا، تدعم ولا نستيميليك باه دير حاجه، شغل ننبهك. كي ستيميل لا بروليفيراسيون اي لا ديفيرونسياسيون. تنشط لا بروليفيراسيون هي التكاثر، ولا ديفيرونسياسيون هي التباين او التمايز تاع لي سيلول. عندك إيريتروبويتين، ترومبوبويتين، ليسيتوكين. هاد ثلاثة إريتروبويتين وترومبوبويتين وليسيتوكين وقيل هما العوامل تاع لي فاكتور دو كرواسونس، عوامل تاع النمو. إريتروبويتين، إريترو جاية من لي زيريتروسيت، وترومبو جاية من ترومبوسيت، لي ترومبوسيت لي هما لي بلاكيت. ليسيتوكين ثاني كاينة عاد العناصر تساعد على الاخر. دوك نشوفو فاز دي إريتروبويز، معناتها تشكيل الكريات الدموية الحمراء مازلنا فيها. سي لي سوش ايموسيتوبلاست كيما قلت لي خلايا الفتية هذوك، تصرى لهم ديفيرونسياسيون اون سيليل برو إريتروبلاست. ديفيرونسياسيون التباين الاول تاعهم يعطينا سيليل برو، صاري لها كيما راد مينوتويت برو. هذه تعطيك برو إريتروبلاست. شوف كي بلاست معناتها وقيلة فتية، جدد هذوك الوالا. برو شغل مازال تجي واحدة أخرى موراها، مازال ما تميزتش المرحلة الأخيرة تاعها. إريترو جاية من الخلية الدموية الحمراء صح. إريتروبلاست بازوفيل، بروديكسيون دو، هنا تميز واحد آخر واقيل،
يعطيك برودكسيون دو ريبوزوم، برودكسيون دي شين الفا بيتا دو لا globine. Les molécules d'ADN sont assemblées dans la mitochondrie. هنا المرحلة تاع التشكيل كيما راهو شرحها لك لهنا، جو بونس با تحتاجوا لي ديتاي كامل هذو، سما تفهموا برك عملية التشكيل تاعها كيفاش بدات. هيماتوسيتوبلاست، من بعد يعطيك بخو إريتروبلاست، ومن بعد كاينه من الريبوزومات هذوك يعاونوها الميتوكوندري تعطيك تيزيريتروبلاست بازوفيل، ومن بعد تتحول ترانسفورماسيون ديريتروبلاست بازوفيل اون إريتروبلاست اسيدوفيل، كانت بازوفيل تتحول اسيدوفيل، سانتيز دو ليموغلوبين اي اكيميلاسيون. هنايا في هذه المرحله يتشكل ليموغلوبين و اكيميلاسيون، معناتها يتلايم شوا لو فير. خامسا ترانسفورماسيون دو ليريتروبلاست acidophile en réticulocyte, les réticulocytes par éjection de ces organettes، تنحي لي زورغانيت تاعها اللي كانوا لداخل وتنحي له نوايو، كانت فيها لي نوايو باش تتمايز ديجينير اي اكسبيسيون انتر لافاسمون. هذاك كي تحاوزهم يصرى لافاسمون، هذاك الالتصاق، هذاك الانحدار، هذاك التقعر تاع ليموغلوبين دو سونتر تاع المركز تاعها دو لا سيلول qui prend alors la forme biconcave. فهمتها؟ La transformation de l'hémocytoblaste en réticulocyte يقعد 15 يوم. و le nombre d'érythrocytes circulants est constant. هو اللي يضمن لنا l'équilibre entre la production et la destruction des érythrocytes. نعاودو على بالي بلي شفت شويه في الاخر. قلنا لي سيلي سوش يسموهم ايموسيتوبلاست، يكون فيهم نوايو ويكونوا اروندي، يكونوا مدورين كيما العاده، يتحولوا اون سيليل برو إريتروبلاست، ومن بعد هاد لي سيليل برو إريتروبلاست يتحولوا لإريتروبلاست بازوفيل، ومن بعد هادو البازوفيل يتحولوا لاسيدوفيل، ومن بعد هادو الاسيدوفيل يعطونا هادو الاسيدوفيل هما لي كيما يقولوا ايجيكسيون، تطرد ولا تيري لي زورغانيت تاعها كيما الريبوزوم والنوايو لي ميتوكوندري وكاع، تخرجهم. كي تخرجهم كشغل كرشها تدخل بالعربيه، كشغل خرجتهم كرشها تدخل من ومن كرشها تلصق في ظهرها، تولي لك بيكونكاف، تعطي لك لا فورم بيكونكاف وتولي خليه ناضجه. من هذه ايماتوسيتوبلاست، من هذه الخلايا الاولى كاع البلوريبوتونت، هذه الخليه ايماتوسيتوبلاست، هاد لا سيليل بلوريبوتونت، من هذيك حتى الخليه التاليه حتى الجلوبول روج العامله تقعد تستغرق 15 يوم. دونك هاد لو نومبر ديريتروسيت تاع الكريات الدمويه الحمراء لازم يكون ثابت. دونك الا كاين فقدان بزاف، شكون يعوضها لاموال اوسوز بالانتاج بزاف، والعكس الا كنت تنتج بزاف الا اذا صرا خلل تاع كونسير ولا عفسه، ولا وين قادر يكون الخلايا تتكاثر بزاف ولا قادر تكون قليله بزاف. هذه هي غروسو مودو. وهنا شيما تبين لك، ها قال لك ايموسيتوبلاست تعطيك 5 انواع اللي كنا نحكي عليهم: برو إريتروبلاست، ميلوبلاست، ولامفوبلاست، مونوبلاست، وميغا كاريوبلاست. شوف بلاست مسميين كاع على جال الخلايا هذو اللي فيهم النواة الاولى. دونك حنا دينا غير هذه برو إريتروبلاست اللي طاتنا بوليكروماتين إريتروبلاست، وطالنا إريتروسيت بعد ما قذف هذه النوايو كاع، طالنا في الاخير كريات دمويه حمراء. هاد لاسيليل هذه الاولى قال لك تعطي لك 5 لي تيب، ميم تعطيك لي تيب تاع الكريات الدمويه البيضاء، باسكو هاد لي ليمفوسيت على تالي البازوفيل. انت قلت لي الساعه واش من خلايا على 5، تعطي لك ثاني كاينه ميلوبلاست هي الخلايا البدائيه تاع لي بازوفيل، ايوزينوفيل، نوتروفيل، هذو كاع كريات دمويه بيضاء. هذو غرانيلوسيت يجوا ميولوبلاست، هذو تحتاجوهم بزاف لا كلينيك كي تقراو ايماتو. دونك مانيش باغي نشرحها لكم، ندوخكم باطل بها، ما يخلينا منها. هذا لي زيطاب تاع ليماتوبوياز ولا تاع تشكيل الكريات الدمويه الحمراء والبيضاء. منا
من البديه من هاد لاسي لي بلو بوطونت لي وحدها شوش عطاتنا على التالي. تعطيك إريثروسيت، تعطيك لي بولينيكليير بازوفيل، ايزينوفيل، نوتروفيل، وتعطيك لي ليمفوسيت، لي مونوسيت، وتعطيك حتى لي بلاكيت لي ترومبوسيت، حتى لي بلاكيت. بالك دوك نعاودو نشوفوهم كيف التشكيل تاع كرة الدم، بالك نعاودو نشوفو هاد الشيما بصح مادام ملحقناش ليها. Chez le sujet sain, il y a production de 2 à 3 millions par seconde. سبحان الله، من 2 حتى 3 ملايين في الثانية تاع كرية الدموية الحمراء كي أوبيي التي تخضع à une régulation hormonale et un apport adéquat de fer, d'acides aminés, de certaines vitamines B12 et B9 باش يشكلوا لنا لاديان، سنتيز د لاديان. حية كبيرة. ديستيني اي ديستريكسيون دي زيريتروسيت. درك لا ديستيناسيون تاعها درك راهي خرجت للحياة، راهي خرجت تختم. لا دومي في تاعها هي 120 جور، حدها شحال 120 جور وتموت اون ريزون دو لابسوس دو نوايو اي دورغانيت. مادام ما عندهاش النواة وما عندهاش لي زورغانيت تاعها ما تقدرش تجدد روحها بروحها، تبدا تخسر حتى يعطيك صح. با دو سينتيز دو بروتيين ني كرواسونس ني ديفيزيون، ما تنقسم ما تتزاوج ما تتوالد ما والو، تموت 120 يوم. اذا ما تتقبل هذه المده معناتها راهي تموت قبل الوقت، وهذا يعطيك واحد الظاهره اسمها ايموليز. وإلا قعدت بزاف ما نعرفش مرض وين تقعد بزاف مانيش عارف. rigidité et fragilité de la membrane des érythrocytes par vieillissement، ثاني لا ممبران تاعها تولي يكبر وتولي تموت غير بالعقل. perte des propriétés chimiques de l'hémoglobine، لي بروبريتي تاعها ثاني كي تفقدهم. سي بورسال لهنايا يقول لك التبرع بالدم مليح. علاه؟ باسكو يعاود يجدد لك الكرية انت تفقد في التبرع بالدم تمد حتى ل 500 مليلتر، حتى وقيلا حتى الليتر 500 وقيلا يمدو 500 لتر، حتى الليتر تاع الدم تعاود تجددها كامل، تعاود تجدد وتحيي الموال اوسوس تاعك تخليه يخدم، فهمت؟ تخليه يخدم يعاود يجددها 15 يوم باش تشكل لك وحده الاخرى. هي التبرع تقعد 6 شهور باش تعاود تتبرع. انكاباسيتي دو ديفورماسيون. هنايا لا ريجيديتي والفراجيليتي كي تكون صغيره تكون جان، تكون تتحرك، تكون تدخل في وسط الخلايا، تدي وتقلب، ترفد مليح، بصح كي تولي راح تموت خلاص. بريز بار لارات، وين السيمونتير تاعها، سيمونتير المقبره تاعها، سيمونتير هي المقبره تاع لي غلوبيروج تعرفها بلي طوحال لارات. عندك فاغوسيتوز اي ديجيسيون باغ لي ماكروفاج، يجوا لي ماكروفاج البالغات يفاغوسيتوها ياكلوها ويديجيروها. كانت ناس ملاح. لي ماكروفاج فاغوسيت لي زيريتروسيت، فاغوسيت معناتها لي ماكروفاج البالغات تبلع الفرب تاعها، فاغوسيت لي زيريتروسيت الميتة. بصح لام دو ليموغلوبين اي سيباري دو لا غلوبين، لام يتسيبارا على الغلوبين. ومن بعد ريكيبيراسيون دو نوايو دو فير، الفير يقعد بصح يتريكيبيرا. شكون اللي ريكيبيريه؟ اي اسوسياسيون على فيريتين. فيريتين هذا هو بروتين اللي يستوكي لنا الفير، شغل بروتين دو ستوكاج، شغل المخزن تاع الفير، فيريتين المخزن تاع الحديد، ولا يسموه ايموسيديرين. سي ان كومبلكس بروتييك سو فورم دو ريزيرف دو فير. هاو قال لك شغل يريزيرفينا الفير، هذا هو المخزن تاعو. هذا يريكيبيري باسكو الحديد قلت لك شغل الميتابوليزم تاعو قليل، اش ندخلو اش ناكلو واش نفقدو ماشي حاجه كبيره، شغل غير هو يقعد هو حاجه قليله برك، نحتاج واحد 1 ملغ ولا بار كيلو، فهمت؟ لو ريست دو لام اي ديغرادي اون بيليريبين. دونك حنايا خرجت لنا لام، خرجت لنا غلوبين، قلنا الاخر ريكيبيريناه، الحديد ريكيبيريناه. لام هذا يديغرادا يتقسم لواحد الموليكيل اسمها بيليريبين. البيليريبين
ثاني كاين شغل عفسه كيما الكوليسترول وكاع كاين. هاي كي تقسم لام المهم شاب اللي يعطيك بيليريبين، وان كان ماشي كي هذا السؤال حيطيح لكم شويه دخلنا في لي ديتاي. هاد البيليريبين هذا absorption de la bilirubine par les cellules du foie، يمتصوه خلايا تاع الكبد، puis déversé dans l'intestin، ومن بعد يقيسوه وين؟ في الأمعاء via la bile. la bile هي العصارة الصفراوية. العصارة الصفراوية est transformée en ايرو منين جاية؟ لاباراي urinaire ايرو جاية من ايرو بيلينوجين بيغمو قلتلك شغل هو ملون، puis en stercobiline par les bactéries intestinales. les bactéries intestinales يحولوا هذا البيليريبين يحولوه en stercobiline et excrété dans les matières fécales. les matières fécales هما الفضلات تاع الانسان تاع الانتستين، الفضلات تاع الانسان. علاه يجو صفر شويه؟ باسكو هذا البيليريبين هو اللي يكون صفر. صح نعطيك حاجه واحده اخرى، كي يكون البيلير تعرف بوصفاير، كي يكون البيليريبين بزاف في الدم مثلا، هذا الكريات الدمويه الحمراء كيما قلت لك الساعه نورمالمون لا ديري تاعها 120 يوم، كي يموتوا قبل وقتهم. دونك يولي عندنا ان بزاف جلوبين بزاف، مالا هاد اللام كي يولي بيليريبين يولي عندنا بيليريبين بزاف في الدم، يروح للدم مالا يدرنا هذاك البوصفاير، ويكون مام الكولور تاع لي سيل تاع لي ماتير فيكال ولا تاع مام تاع البول، واللي الاخر هو اللي يلونهم للاصفر البيليريبين هذا. ولا جلوبين رانا شفنا المصير تاع اللام وشفنا المصير تاع الحديد. لا جلوبين المصير تاعو ثاني ديغراديوه ويتحول لاسيد اميني، باسكو هو بروتين يتحول لاسيد اميني ويتليبيرا في الدم مو في الدم. دوكا كملنا مع لي زيريثروسيت، هذا وين كملنا مع لي غلوبول روج، كملنا مع لو رول تاعهم، مع البداية تاعهم، مع النهاية تاعهم، مع كيفاش تخلص عليهم، مع خدمتهم. كملنا مع لي غلوبول روج، ندخلوا لي غلوبول بلون ولا لي لوكوسيت. دوكا دو بريفيرونس الفيديو لحق 47 دقيقة، تبان لي نخلو له فيديو واحد وخير. لا واش قال؟ معليش وليت ساعدك. مالا من الافضل نخلو المره الجايه نديرو لي لوكوسيت، تبقى لنا ثاني كاينه لي بلاكات، لي ليمفوسيت فورمي سونغان فروتي غوديسون، تبقى لنا لي بلاكات هادو، ليموغرام، الانتريمون ازوتي. نكملوها المره الجايه باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.